إذا أطرمت الكريم ملكته، وإذا أطرمت المغربي خص ديما تطرمو ولا غتسمى ما مزيانش. حيت عندنا في هذا المجتمع الإحسان مبقاش تيتشاف على أنه موظف نبيل وخلاص، ولكن عند بزاف ديال الناس بحال شي عقد غير مكتوب. ملي تدير الخير مرة تيتسجل عليك حتى أنك التزمتي به العمر كامل. إلا وقفتي ولا تبدلت الظروف ديالك تتطلب دات العطاء كامل ضدك، وتيوليو الناس ما تيعطلوش على شحال عاونتي ولا شحال صبرتي، غير تيشوفوا آخر موقف تحطيتي معاهم فيه وما طاعوش تيبغاوك. وهنا تتبدا واحد المشكلة عميقة بين العلاقات بين البشر، حيت بنادم تيتعلق بالعطاء أكتر من تعلقو بصاحبو، وتيولي تيعتبر الاهتمام حق مكتسب ماشي فضل ولا مودة. والمشكل ماشي غير في الجحود، ولكن في ذات الإحساس اللي تيدخل الإنسان من بعد ملي تيبدا يحس بلي خاصو ديما حاضر، ديما تيعطي، ديما متفاهم، فقط من أجل الحفاظ على الصورة الزوينة اللي خداو عليه الناس. وهادشي تيرهق الواحد نفسيا، حتى يبقى عايش بمنطقة المحافظة على رضا الآخرين، ماشي بمنطقة الصدق مع راسو. الأسوأ أن بزاف د الناس متيتشوفوش القيمة ديالك حتى تتبعد ولا تتولي مبقيتيش متاح بحال قبل. ديك الساعات كيبان بلي المشكل مكانش في المحبة وكان في التعود. حنا بطبيعتنا تعودنا نقدروا الحاجة ملي تتطلال، ملي تتكون حاضرة تنوليو تنستهلكوها بلا واعي. الانسان ملي تيكون طيب بزاف ومتعاون بزاف تيتحول عند البعض من شخص عنده مشاعر وحدود لشي حاجة مضمونة الوجود. من تما تتجي الفكرة المؤلمة بعض العلاقات ما تتمشيش حيت بدلات النفوس، ولكن حيت واحد الطرف بدا تيعطي حتى خوا والطرف الآخر تعود غير ياخد.